الوقت يا لا بشكل لا هي بشكل بفلوس. ها بشكل أي علاش؟ واش دونك فين تكونوا في الاستديو هذا في السيدي واقع السيرات أو سيفتي عندك أو لي سيفتي كونتاكت. أو سيفتي القربون الدري اللي يبكي على يا ها؟ هضر على هذوك اللي يكون يبغيها ويبكي عليها. كلني كلشي هذاك كلشي خطير واعر هذا عنده الهضره بزاف